السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنبان معكم من القمره للقمره، من الشهر للشهر. عذروني وصافي، اللهم نغبر ولا نبقى كل مرة نبان بالمرض، ياك البنات؟ انا من راسي وجبد المرض كيطلع ليا في الراس. ما علينا، اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الحوايج اللي خديت للدراري هكايا ديال العيد. المهم راه درت لكم واحد اللقطة من المحل من خديت، راه شديت واحد اللقطات، ان شاء الله غنخليكم معاهم ونعاود نرجعوا ان شاء الله باش نكمل. المهم دابا البنات ان شاء الله غادي نشارك معكم شنو خديت. المهم خديت من اورجي مارينيز اللي راه معروفة هنايا في الطاليان، وخديت من هذه ديال تشيسالفا، هذه اللي خاصة بال sport. ان شاء الله باش غنبداو، نبدا نيت هذه ديال تشيسالفا. خديت للدراري سبرديلات، نحاول نزرب في الفيديو باش ما نديرش لكم. وانا كيف ما كنقول لكم، انا الطريقة دائما دائما ديالي، اي محل دخلت ليه تقديت منه ضروري كندير معاه السكيده، لان ملي كديروا السكيده كديروا l'abbonamento ديال العام، حيت كاين اللي كتخلص abbonamento، كاين اللي كديرها gratis. صراحة كتستافدوا بزاف البنات، كتستافدوا وكيكون عندكم تخفيض كثير بزاف بالنسبة لموالين الوليدات واللي بحالنا حنا كيبغي يمشي على قدو اختي، واللي لاباس عليه الله يسهل عليه ديك الساعة يشري باش بغا. المهم خديت هادو جوج ديال نايك، ها هما خديتهم بحال بحال مايا، هادي ديال زياد وهادي ديال طه، بداو ولاو مقاربين في سميتو في الصباطه، واخا واحد كبر من واحد. المهم خديت هادو السبرديات، خديت هاد الجاكيطه هادي من اورجي مارينيز، عجبتني بزاف، يعني ديال الربيع الصيف خريف، ولكن زياد ما لقيتش لي عاد ordinيت هذه من محل اخر، عيطوا ليهم هما عاد بلوكاو ليا، غدا عاد نمشي ناخذها. ها هي غنخليها لكم. هادو البنات راه ما عرفتش وقيلا واش دايرين فيهم، وقيلا 20% ديال ال sconto ولا، المهم وقيلا كانوا دايرين 50 اورو الوحدة، باش نقول لكم الاثمنه باش ما ننساش، 50 اورو الوحدة خديتهم 35 الوحدة، يعني راه وقيلا 30%. المهم حسبوا نتوما ما عرفتش. هذه حتى هي خديتها 50%، هذه شفتوها ها نتوما شنو هي ديال اوريج ماريناس، يعني هذيك سميتها ديالهم. هذه كانت دايرة 40 خديتها 50%، خديتها ب 20، 40 اورو خديتها ب 20. خديت هذا حتى هو هذا لطه، يعني يدير هذا هو التحتاني ويدير الجاكيطه، وخديت ليه جينا انا غنوريه لكم. هذا نايك قال لك يدير 25 اورو، 25 اورو، ولكن انا درت معاهم السكيده كينقصوا ليا 20%، يعني ناقص عليا فيه شي حاجة. وخديت ليه مع هذا السروال ديال جيم اوريجين مارينيز، هذا تا وقيلا خديتو 30%، ديال 25 اورو البنات، ها هو 25 اورو، ولكن راه الجين ديالو رطاب زوين طايح، شوفوا حتى الشكل ديالو زوين. خديت لهم بحال بحال هما ولادي. خديت هاد التيشيرت هذا بصراحة كنت واخده خوه لطه العام اللي فات، وخديت دابا واحد اللي انا بغيت ناخذ لهم بجوجهم هكا. نايك قال لك ما كايناش فيها 6 سنين، يعني 7 سنين لا وقيلا 8 سنين والفوق، 8 سنين والفوق، قال لي 6 7 ما كايناش. قلبت عليه الساعة قال لي لا ما كاينش، ما كيدخلش فيهم اصلا. خديت ليه هاد باش يجي صفر مقارب زعما بحالو بحال خوه. ايوا خديت لي اختي انا حوايج العيد، قولوا لي بالصحة. عجبتني هاد ال survêt واعرة واعرة بزاف، عجبتني بزاف. نتوما la qualité ديال الثوب ما نهضروش فيها الجويبات. هذه ادميرال la marque ديالها ادميرال، ها هي. عجبني ال style ديالها البنات، بحال دوك السيرفيتات ديال تركيا. ها نتوما شوفوا الشكل ديالها كيفاش داير. انا عندي واحد اللقطة كنت قيست فيها، انا غنخليها لكم في الفيديو غتشوفوها ملبوسه، تشوفوها ملبوسه واعرة واعرة. نقرب لكم. شوفوا شي ال col ديالها كيفاش داير، والكتيفات فيها طايحين ومن التحت هكايا دايرة. شو يعني زوينة زوينة بحال القويميجه، ماشي كيطمه كيطمه. هادي دايرة 85 اورو، ها هي تبان لكم 85 اورو. يعني pro كتعني الا كانت عندك السكيده كينقصوا عليك 30%، نقصوا عليا في 30%. المهم حسبوا بشحال تخلصت، والله ما عرفت. ياكو البنات، المهم هذا السروال دوزناه. دابا نجيو ل Ordinary. Ordinary ناس بعدايا، هذا تا هو ديال زياد، تا هو يلبسو مع الصدر ديالو مع التيشيرت صفر وجواكيطه بحالو بحال خوه، حيت عندي انا زياد كيتعاند مع طه، واخا طه ما كيتعاندش مع زياد، ولكن زياد عندنا كيتعاند. ايوا نجيو لالتي وئام، لالتي وئام اختي، اي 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 باقا كطالباني على ال sac، مازال ما لقيتوش ليها. خديت ليها هاد الصويه هادي، خديت معاها، المهم غنلبسها معاها وحده من هاد الليبات هادو. الصباط هي déjà عندها ديال كيكو. المهم حتى نهار العيد ان شاء الله ونشاركو معاكم، والله ما فيه اللي ينوض يجبدو. ها هي. وخديت لها معاها البنات هذا، هاد المهم ما عرفت تيشيرت ولا قويميجه ولا شنو هو. هانتوما باش ما كتبانش المينيه، شفتوها. ومع هذا اما نلبسها هادي ولا هادي، هما بجوجهم في الصراحة يجيو. وعجبني هذا بزاف بالشكل ديالو. هذا ما فيش l'offre، هذا خلصته بثمنه 20 اورو، 19.90، وهذه 25 اورو. هذه ها هي وقلا 25 اورو. زوينه، عجبني style ديالها. شوفوا ندير كتبان لكم بحال محلولة، هي راه مخيطه. وخديت ليها معاها هاد الجاكيطه هادي، هاد الجاكيطه هادي شوفوا كيفاش دايرة، زوينة بزاف. هانتوما كيفاش دايرة من الداخل. هادي خديتها وقيله 30%، هادي دايرة 45 اورو، خديت 30%. ما عرفتش حساب انا، ما خلا داك راسي ما لياش دابا باش غنبقى نحسب. انا نحاول نبارطاجي لكم اليوم هذا الفيديو هذا، نهار اللي تسجل نهار اللي تلاح فيه. هانتوما باش نشدها لكم شوية، ولكن ان شاء الله تتشوفوها لابسه. شفتوها، انا مصوبه ليها قفطان في المغرب، ولكن للاسف يعني ما كاينش اللي يجيبوا لي دابا. وخديت ليها هذا، هادو تما وقيلا ما فيهمش ال promotion هادو، لا، حيت يعني هادو يلا دخلوا قالت لي هاد السيمانة 17 اورو 95، ها هي بحال يقولوا 18 اورو تريكو، وهذا بحال يقولوا 13 اورو، 12 اورو 95. ها هي عجبني هذا صراحة زوين. نهار العيد نيت كاع في العشية لو وسخات حويجاتها ولا كان البرد ولا هذا، مع هاد الجاكيطه غتماشى معاهم، الجاكيطه غتجي زوينة. هانتوما ما عرفتش كيفاش غادي نحطها لكم. شوفوا ياك زوينة البنات ولا ما زويناش. المهم هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين البنات. الله باقي لها وئام قالت لك اختي باغا الصويك، باقي لها هي الصويك وانا الصيف. المهم غدا ان شاء الله ونعاود نشارك معكم الفيديو. غدا بغا نمشي لاوريو تشاندر، المهم بنات بيرغامور عارفينو، وبغا نشوف منه شي حاجة ليا انا نيتو لبنتي. ايوا هذا مكان البنات، هذا مكان مهم. نتمنى انا الفيديو يكون خفيف ظريف، مع مالو هذا كيبان flou. انا ما غنمونطي، ما نكذب عليكم والله ما عنديش الراس المونتاج، راه كاينه لاقي ولوح لاقي ولوح، لا بغيتو ناديه تبقى تلاقي وتلوح تبقى تلاقي وتلوح. هذا ما كان. المهم كيغبرني المرض البنات، والله الا كيغبرني غير المرض. ما كنبغيش نبقى يعني دائما نفس الموال نفس الموال، المرض المرض المرض، يعني ما كاينلاش. اليوم حسيت براسي شوية، خرجت خديت تقديت لوليداتي اللي قسم الله، وقلت يعني ندير شي فيديو علاش لا. صافي يا البنات، يلا بسلام عليكم وعواشركم مبروكه وعيدكم مبارك سعيد مسبقا. من هنا نبقى نقول لكم العيد حتى نهار العيد ان شاء الله بالصحة والسلامة يا ربي. يلا بسلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله.